okay، معجون السن على حامض. طيب، مكواية مجنزرة على ما اظن بده ينظفها، بس يمكن في شي طريقة هيك يدوي. okay، بلشت معجون السنان على المكواية. طيب الفرشاية معقولة تزبط تشيل الصدى كله يعني؟ صودا، حامض، على كلينكس، خل. okay، حيتركها 10 دقايق او ربع ساعة على ما اظن. يا ولد يا ولد، والله معقول جد تزبط؟ اوه، من اكثر المشاكل اللي بتواجهني اللي هي الايد الغزلانة. okay، حط الغرة، سفين خشب. okay، جمن بقى. يا سلام، والله حل عبقري. okay، an easy way to find something lost in dirty water. اذا ضيعت شي بقلب المي الوسخة، كيس نايلون. okay، على ما تقدر تحط ايدك بقلبها. يا ولد والله حلو. عم كنا نقعد بالساعات حتى ندور على شي وقع منا. Man uses physics to drain trapped water. شو خص القنينة بالمي؟ ما في ريجار مي. okay، لا ما تقلي عم بفضي المي. لا قوله يا رجل، لعما كنا نقعد بالساعات، شي نجيب الممسحة، شي نجيب اللقاطة لحتى نفضي بقلب الاسطولة. بثواني ببساطة. معقول تزبط؟ okay، زاز الحمام كالعادة بغبش. معجون اسنان. okay، تبي تسوي سنة للماسورة بدون آلة؟ بس سخن الكوع النحاسي وبعدها دخل الماسورة بلاستيك. وهي ساخنة، بتاخذ شكل السنة. يا رجل يا رجل، كنا نشتري مكانات بس حتى نعمل له سنة الماسورة. صار جاهز وثابت كأنه مصنع. والله حريف. إذا في حال عندك حيط فاضي، السفين ما بيقدر يفوت، البرغي ما بيشتغل معك. okay، تبخش من الميلتين، اعرض شوي. بتقص الراس. اها يا ولد، طريقة صنع مفتاح ربط يتكيف فورا مع أي حجم من البراغي؟ ما أظن. هيدا مفتاح شق. okay، والله جد؟ معقول عن جد تزبط هيدي؟ okay، عندك خشبة مكسورة أو خشبتين بدك تلزقهم ببعض. طيب، بتفتح المسمار سن. حلو حلو لو، والله سهل. okay، تزيت البسكليت. طيب، شيل مقعد. معقول هيك بتزيت؟ okay، حبل بطبيعة okay، ربطه من تحت. طيب، بس شو الفكرة من الحبل؟ والله عملوا جنطة. ها، مسمار انكسر بقلب الخشب او يمكن بقلب الحيط، يعني تقريبا. كيف بنحلها؟ اها، ربطها على بعض. قنينة بلاستيك، بس ليش عم بيسووها مش فاهم. معقول بده يغطي خشب او شيء؟ okay، شريط يعني تلزيق. طيب يا ولد، هيدي لل Hoover، اماكن الضيقة. علق البرغي. لا يا ولد، ولا كيف؟ والله دغري دغري فات البرغي. من اكثر المشاكل اللي بتواجه، من اكثر الاشياء الخطرة يكون عندك شاكوش راسه بفلت. طيب الصوت مش المفروض بحط له مسمارين من فوق وخلاص؟ okay، هيدا كاوتشوك على ما اظن، شمبريه الدولاب يعني. اها، حط الراس، ثبت الراس اكتر، زركه اكتر يعني بمعنى العام. اها، يقص الزوايد، حط غيرة. طيب، حط خشبة من فوق مثل الاسفين، نحن بنقول اسفين يعني، هي الاسفين حتى تسمك المكان. طيب okay، دقن زيادة، اظن حيتركه لينشف. قص الزوايد. wow يا الهي، والله والله انه حل حلو. لكن مش عم فكر رباط، وانا اللي كنت اقعد ازرك ساعة للمفك. okay، عنا مكنسة. طيب شريط كهربائي، سلك يعني، تلزيق double face. okay، فرق لزقوا عليه. طيب صار عنا وجهين. اها، يا ولد صار عبارة عن فرشاة. okay هيدا بلاستيك شفاف مقطع، حط بين الشرايط. لا لتبعد الشرايط عن بعض لتعمل عزل. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. غطا وقنينة. طيب حطها بقلب عصا. اذا في عندك لقاطة لحال بدك تعملها بعصاي. والله حل مبتكر حلو، حتى بتشتري وحدة جديدة. طيب خشبة مكسورة حطها للغرة، جاب الحبل ربطها، ما تقلي هيك، حط من بعدها الكباس. okay تلزق، والله لزقت. يعني اذا عندك خشبة مكسورة فاسخة فيك تحلها ببساطة. ايوه شريط ال satellite، شريط التلفزيون بمعنى اصح. كالعادة طول عمرنا بنلفه هيك وخلص نعتبر حالنا هيك نحن شو حليناها يعني. طيب قص شريطين. okay هيدي المادة اللي من فوق، هيدا السنيتا الشعيرات، هيدي العازلة لل noise. طيب اها حتى اثنين بعكس بعض، نحاستين ليوصل بكل الاحوال هو بهالطريقة عم بيوصل الشريط. okay جا هلا لزقها عازل كهربائي. طيب اها من فوق بيجي بحط السنيتة والشعيرات. والله والله بتجنن يا رجل. أكثر مشكلة بتواجه ستات البيوت يلي هي تنظيف عيون الغاز. اها حط اظن baking powder جنب بعدها، اكيد اكيد حط خل مي، برجع فرشاة اسنان. بس مش ما بفوت شي من جوا من الراس. معقول؟ شو برأيكم ما معقول يفوت شي لجوا قلب الغاز ينزعه؟ نظفه. okay تركوا نشف. يا الهي صاروا بجننوا. قصدي ايوه جينا لشو؟ لترتيب الشرايط. تمام جينا حطينا القصدير طبت. وال والله مفرح حاله يحرق اصابيعه. شوكة؟ عملوا stand للشريط. طب والله ابتكار حلو، هيدي حيل بتساعد كتير الناس اللي بيشتغلوا بال electronics والكهربائية، كهربائية يعني كل شيء ادوات كهربائية. اظن هيدا عملوا قوس لحتى يهدي الشريط. قصدي اها اها حتى البرغي لا تقصر الشريط. يو لو كنا نعرف هيدي الحيل من قبل بس. okay برم الشريط، حط له هلا عزقه ورندلين. يا سلام على الترتيب، حط ده هو هيك كمان عزل كهرباء. okay اظن حط لها ايبوكسي بظن هيك او مادة جيلاتين. اللي تحت المغسلة دايما يفلت ويهرب مويه. ما بيجي غسالة. شوف الحل البسيط، قص لك قطعه من كفر الدراجة، غط فيها الطرف يعني شمبريال بسكليت وشدها زين خلاص. يا ولد ونحن كنا ندفع مصاري جيب سنجريه. Person who invented these tricks is so smart, especially okay هدية للباب. If your door lock breaks, مفتاح. Insert a hex key into the lock. okay فوتوا بين القفلان، رجع قفل. Door will be securely locked. Super practical. والله قفل. A 50-year قفل شغال. taught me this trick. Stick a steel pipe through the tape roll. Press one end against the tire. Slowly rotate the tire. طيب بس شو عم يعمل حاله؟ Around it. Do you know how it works? شو عم يعمل؟ ما فهمت ليش لزقه؟ Stick a plastic bag okay اذا معلق شيء بقلب القنينة. wow والله عبقري. okay اكيد ملص البرغي. wow اها حتى تفك اي شيء عندك مستعصي انه يفك معلق معك، ما بتفك بالايد. okay يا ولد هيدي للنجارين اكثر شيء وحدادين. أيوة يا الله ازنخ شغله واحد ينكسر معه السلك ما يقدر يشيله. والله حل رائع. okay حتى البرغي. طيب okay البلاستيكيات اللي بنكبها كثير في لها استخدامات احنا ما بنعرفها. okay اظن بده يعمل حنفية ليوقف المي، وهيدي كثير بتكلف للامان. okay حماها صارت على قد القصر. طيب سكر المي يا الله بثواني. اها شو بده يعمل القنين؟ يسقي الزرع يعني ولا بالون؟ okay قص البالون. حنفية عملها مرشة، عملها برشة بساطة هيك بدل ما ندفع مصاري. يا جماعة وحياة الله انه حياتنا سهلة.